كتعرفوا المراة شنو هي في ديك الحالة هذيك كيفاش كتكون. المراة ملي كتكون حبلى، النفسية ديالها كيفاش كتكون مدمرة بلا والو. عاد هي فيما تدخل commentaire ات راجلها تشوف الاسم خيتي اخرى. نتوما عارفين الظروف اللي خلاه بعد منا واللي خلاه اختار وحده اخرى وخلاها. نتوما ما عارفينش، نتوما عارفين هي شنو كتقول، نتوما ما عارفينش هو شنو وقع له. تبكي واخا يكون عندك الشلل الدموع كره تسالى. وهانتينا بكيتي، شنو تبدل؟ يلا واش مراتو رجعنا عندك؟ ما يسمحش بمراتو يجي عندك. انا شتي videos ديالها عمرهم ما كملتهم. كتعز عليا مرتط، الله يسهل عليها، الله يشافيها بالحق. شوف هاد الحال، هاد النصيحة اللي كنصحكم انا دابا، واخا عارفه اللي ما خلقتش فيه النفس مكرش ديال يماه، راه ما كاينش اللي يبدلها، ما كاينش اللي يبدل هادشي. كمل الطريق ديالك عادي، تحرقتي حرقك، عمل لك داكشي حرقك، عمل قيمة لراسك وشد على راسك وبكي بينك وبين راسك مخده ديالك، ما يشوفك حتى واحد، ما يسمعك حتى واحد، ما تعز، ما تعمل راسك، ما تعمل دور الضحية باش شي واحد يشفق عليك وباش تعز على حتى شي واحد يهديهم. بالحق كاينه واحد الحاجة اللي اسمها الشخصية اللي كتخلي الراجل يبغيك اكثر من الزين، اكثر من الفورمة، اكثر من الفلوس، اكثر من القراية، واكثر من اي حاجة، هي الشخصية ديالك. شحال من واحد وازر ومالك وهذا والدم مرا درويش طيحه في الفراش، مريطه في الدار، كتعملوا دراما، كتبقاو تعيطوا للسيد ما باغيكمش، نتوما كتعيطوا عيطوا عيطوا. اللي باغيك هو خصو يعيط لك. الراجل الحياة ديالو يا اخرى الله يسهل عليه، واخا عاد تجيك قاصحة. حنايا النساء حنانين حنانين وكنبغيو هذا بالحق. الا شتي ديك الراجل ما صالح لك شي، خصك تدعي مع الله يسهل عليه وتحاول تنساه وتعذب بينك وبين راسك وعيش ديك الصراعات بينك وبين راسك وشد عليك في الدار، عمل دياسك وعمل شي حاجة ونسي راسك ونوض وخدم ووقف على رجلك. هو بيدو باغيك، ما يوصلكش في الحال، ما يخليكش تبكي، ما يبغيش يشوفك هيدك، ما يتمناش يشوفك في ديك الحالة. وإلا ما كانش باغيك راه واخا تجي تموت له في باب الدار، في باب الدار حدك ديك الساعة الجنازة ديالك صافي تنسيتي. واخا تموت له اكثر من الموت معاه، وخليه يجي يعاود لك ويثق فيك وما تعاودش لصحابك. داكشي ديال الراجل ديالكم في الدار يبقى بيناتكم، وتهلا فيه وسكسف له، وماشي ضروري تبقى انت تكون حد راه عادي يشوفك بالماكياج وهذا. اعمل واحد جوج مرات في السيمانة نوض تسكسف راجلك وعمل له الجو في الدار، تكحكح ويدخل يجبر الضحك ويدخل يجبر جمامع وهذا، وهو بيدو يتوحش يجي للدار. الا كان معاك ولد الناس، الا كان معاك ماشي ولد الناس، انا كنهضر على الصاحبة ما الزواج بوحديتو. الا كان معاك ماشي ولد الناس وكيحقرك وكيطيح بك وكيضربك وكيمرمدك.